أوكي. الحقيقة الليلة ما ندري وش يجملنا فيكم. والله أني سعيد جدا في أمسية الليلة لأسباب عديدة. أولها هدوءكم واستماعكم الرائع اللي ما تعودنا عليه بأي أمسية زواج صراحة. يعني كان هالأمسية مهرجان ولا هو يعني أمسية زواج، كان الناس هذول حاضرين للشعر ليستمعون فقط. فأنا أهني نفسي فيكم بحضوري معكم هذه الليلة، بالإضافة إلى زملاء الشعراء اللي هو أخوي جايز ويربطني في علاقة خوية وشاعر حقيقة لا يقل عن مستوى الشعراء الكبار، كذلك أخوي ناصر الله يطول عمره. أعوذ بالله. يا جبل عيبك جبل، عرضك وطولك فاحي، ما تهزك لا شمالية ولا غربية، ارفقي أصابعي على خرز مسباحي، وركدي يهجوز شعر منتي بعادية، يا قريحة ندر بيوت القصيد ارتاحي، شاعر اسمه وكيل آدم على الذرية، لو يبي يسهر عيونك كل برق اللاحي، خلص علاجات قسم الصحة النفسية، الشاعر تصاحب ذكاء فطري وراس الصاحي، لدلوجية شباب الموضة الشعرية، كل ما حلق بتفكيري وفي الجناحي، افترت الأولى بالطيب ولا وخيه، ما كرهت إلا السواد وأي شيء يواحي للسواد، ولا عشقت إلا بياض النية، لد يمي جاي اللي من خيالك ناحي، واستلم فنجال دلة شعري البرية، لد يمي جاي اللي من خيالك ناحي، واستلم فنجال دلة شعري البرية، يا سلام الله على ركاب باصم ناحي، استحلوا نصف سطح الكورة الأرضية، جعلهم على ما قال لك لبيل الماحي، ما وراهم غير هدم البنية التحتية، جعلهم على ما قال لك لبيل الماحي، ما وراهم غير هدم البنية التحتية، كل يحاول يفوز بجائزة قرداحي، لو تحرمها عليها الهيئة الشرعية، والمصيبة جابهم يمي وجه مصباحي، بلطجية ثورة القصيدة الشعبية، فكروا في سلب جسمي مش لحي وشاحي، واستباحة وحرمة أدنى حقوقي الفكرية، بس أنا رجل تلذذ في نزيف جراحي، دام سبتها بلوغ أحلامي الوردية، كل ما يزودون حسادي تزود أفراحي، واشعر بنشوة وراحة بال لا إرادية، مشغل نفسك ورا خسائري وارباحي، يا مغني في الحون العرضة النجدية، لا تمثل معي دور السارق المزاحي، وانت تبلش بين فرق الناجضة والنية، ولا تفكر في صعود الأفق وانت سياحي، ما تشوف ان الأمر صعب عليك شوية، حط راسك لا تقوم الا ضحاك الضاحي، واترك السيف المعلق واترك الجنبية، حالف بالله ما صوب عليك سلاحي، وانت ما تسوى ضياع الطلقة النارية. سلامتك. صحة البال.